السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح أو مساء الخير على حسب التوقيت اللي بتشوفوا فيه الفيديو. أول مرة تشوفوني ما تنسوش اللايك والاشتراك وكملوا معايا الفيديو للآخر، أكيد إن شاء الله بإذن الله يعجبكم. عندنا شوية مشتريات كده وهنعمل أكل بقى وهننضف البيت تنظيفة ولا أحلى. نبدأ كده يومنا بسم الله. بصوا بقى، يعني أنا حرفيا من رمضان إلى الآن بعاني. خلاص يعني شهر شوال قرب يخلص وانا فعلا بعاني. التزمت في ان انا اصحى يومين وبعد كده رجع الوضع يبقى اسوأ من الاول خالص. بصحى قبل العصر فالموضوع بدأ يضايقني لان انا حرفيا ما بنامش غير لما النهار بيطلع. فظبطت بقى دنيتي كده وبنتي فضلت مصحة، يعني عارفين مسهراها ومصحياها كده لحد بقى محمتها ونيمتها. كانت الساعة 11 نيمتها بقى، وقمت انا الساعة 4 زي ما وريتكم كده. قمت علشان خاطر اصلي الفجر وابدا اشوف انا هعمل ايه. انا حرفيا البيت يومين كاملين انا ما مديتش ايدي فيه، وجالنا ضيوف بقى كان معاهم اطفال وكده. الجو كان حر فكانوا محتاجين المروحه نشغلها، والمروحه كانت طالعه بقى بترابها من الصيف اللي فات زي ما انتم شايفين كده. وطبعا الاطفال كنت انا لسه غاسله الانتريه منضفه قبلهم ما هم ما يجوا على طول. بقى بقى شوكولاته واكل، وغيرت مفرش السفره لان يعني بنتي دلقت ازازه الدواء على مفرش السفره وكده. فعارفين اللي هو بقى الوضع كان كارثي. هو يبان ان هو نظيف لكن مش نظيف خالص خالص خالص. المهم بقى، قبل ما ابدا اي حاجه حابه ان انا اوريكم بقى شويه مشتريات كده اشتريتهم. ان شاء الله باذن الله نعمل شويه تعديلات حلوه كده في المطبخ يعني. بصوا بقى الطقم الغساله ده، انا مش حابه فكره العسلي، انا حبيت الشفاف جدا. وبرده مش حابه الثلاث مقاسات لان انا بحس المقاس الكبير ده يتحط فيه ايه بجد. اصلا هو ازاز، انا لو مليته على الاخر سكر او شاي او طبيعي هيتكسر. فجبت بصراحة المقاس الوسط، جبت التلاتة مقاس وسط. وقلت علشان حتى لو هستخدمهم للشاي والسكر والقهوة يبقوا هما المقاس اللي هو الكويس ده، لان انا برضو حسيت الصغير صغير قوي. فالمقاس الوسط ده عجبني. قولوا لي رايكم ايه بقى في الشفاف، هو احلى ولا العسلي؟ لان انا بصراحه كنت متردده، بس بصراحه العسلي حسيته مش هيبقى الطف حاجه، خاصه انا ما بحبش الحاجات العسلي او درجه البنيات دي انا ما بحبهاش اصلا. المهم كده جبت فرع تاني للتسريحه. بس اللي عندي الوردة اللي فيه دي لونها بيربل، لكن دي لونها بينك. بس ده كان اخر واحد، فكان قدامي حل من الاتنين، يا اما ما اجيبش خالص يا اما اجيب دوت وخلاص. فجبت ده، قلت مش هيبقى فيه فرق كبير قوي يعني. المهم معطر فريدة بتاع ليالي ده مش عارفة مين اللي كان قال عليه كويس يعني، جبته. هو حلو بس مش احلى من شكادي. شكادي بصراحة عسل عسل عسل. المهم جبت الاطباق دي علشان خاطر احط فيها اكل البنوت يعني، لان هي بصراحة الاطباق بتاعتنا بتبقى كبيرة عليها وبيتبهدل قوي، وهي عايزة كل حاجة في طبق، ما بتحبش احط لها حاجتين مع بعض يعني. فالشلال بتاع الزرع ده كمان انا جبته علشان خاطر ان شاء الله التعديلات والحاجات اللي احنا نعملها في المطبخ. وجبت اكياس بقى حفظ طعام. انا بصراحه ما رضيتش افتح لكم الثلاث برطمانات، قلت هو واحد بس كفايه. هما زيه بالظبط. الشفاف ده عجبني بصراحه، بس عارفين بقى كان في نسبه تردد. بس خلاص انا يعني فاهمين دلوقتي، خلاص بتعامل مع امر واقع اللي هو انا جبته ورسيت عليه وخلاص. المهم دول كانوا حبه المشتريات. نبدا يومنا بقى. صليت وخلصت ورحت بقى بادئه الصاله، رحت شايله كل حاجه ورجعت بقى للتنظيفه اللي هي بتسر القلب دي وتخلي الخاطر كده مجبور. عارفين اللي هو انا كده نظفت. كولوريكس الوان وحطيت المعطر عليه. عارفين اللي هو انا مش هسيب تنتوفه مش هغسلها. والارض بقيت رايح جاي رايح جاي رايح جاي. انا عايزه اقول لكم السيراميك عندي وحش، بس حرفيا ما كانش فيه امكانيه ان احنا نعمله قبل ما نتجوز وكده. فدلوقتي انا قدامي حل من الاتنين، يا اما اكبر دماغي لحد ان شاء الله باذن الله ما يبقى عندي شقه ملك اعمل فيها اللي انا عايزاه، يا اما اعملها باركيه. وحاسه ان الباركيه هتبقى مصاريف كتير قوي في شقه مش بتاعتي او مش هتكون ليا يعني. فعماله اكبر دماغي كده واقول ايه اهون على نفسي. المهم ان انا المره دي جبت الصاله من جوه لبره، يعني عارفين من جوه من عند الطرق كده لحد الشباك. فرفعت الستاير كده وحطيت بقى كراسي السفره
لملمت الدنيا. وعايزه اوريكم تشوفوا معايا الكارثه اللي الانسه خوخه عاملاها لي. بصوا، مسكت لي الاقلام بتاعت الالوان واشتغلت لي على الحيطان تريك تريك. بصوا، انا اصلا اتفاجئت من كميه الشغابيط. هي بتسهيني، بتخليني مثلا ادخل المطبخ، ادخل اعمل حاجه وتبدا تشتغل بقى في الشخبطه اللي انتوا شايفينها دي. والله العظيم بصوا، انا كان شبه جالي انهيار عصبي. بس كنت فرحانه بقى بصراحه ان انا مسحت، وعارفين بقى هي نايمه والجو هادي مفيش حد صاحي غيري. فاللهم لك الحمد، كنت مبسوطه جدا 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 بالدربكه اللي انا عملتها دي. عارفين ان المسحه دي هي دي اللي بتكيفني. غير كده بقى موب مش موب، الحاجات دي كلها بحس ان هي سبحان الله ما بتنضفش خالص. بقى المروحه زي ما قلت لكم اضطريت طبعا اخرجها علشان خاطر الضيوف، وهي ما كانتش بصراحه نظيفه خالص، ده من الصيف اللي فات. فنضفتها كده واديت لها مسحه، فكان منظرها الله المستعان يعني منظر الفوطه طالعه فظيعه منها. المهم كده اللهم لك الحمد، فرشت بقى الريسبشن. وعارفين والله العظيم فرق الراحة النفسية وفرق الطاقة بعد الواحد كده ما بينظف، بالذات التنظيفة اللي بتكون بالضمير دي، يعني ما اقولكوش. بقيت ارش معطر كده وفرحانة ومبسوطة، عارفين ان انا هنام وانا متأكدة ان انا هدخل انام هي هتصحيني. بس لا، يعني كنت محتاجة انضف يعني. حطيت المروحة بعيد كده، لان انا عايزة اقول لكم هي السنة اللي فاتت بتهوشني وتعمل انها تحط ايديها في السلك وكده. فانا بعدتها خالص كده وقلت اقفل بكراسي السفرة عليها بحيث ان هي حتى ما تعرفش توصل لها لو اضطرينا نشغلها، لان الجو بصراحة بقى حر جدا الايام دي. بصراحة يعني اهون لي، او ايوه هتعب مثلا من قلة النوم، بس بصراحة الارحم لي والحل الاحسن بالنسبة لي لان انا انضف حتى لو مش هنام يعني. بس المهم الحيطة دي بقى، يعني بصوا ده كان اخر صبري، اخر مجهودي. عارفين اضطريت ان انا انضفها بالليفة اللي هي فيها سلك دي. يعني بصوا حكيت على قد ما اقدر، الحمد لله الكتابة شبه اختفت، لكن تحسوا لون الحيطة نفسها غير. المهم كده بقى فتحت التلفزيون وقلت اشغل اذكار الصباح. وزي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي هتلاقوا الحاجات المترشحة يعني كلها فيديوهات الاغاني بتاعتها، لان هي مستولية. عارفين بقى اللي هو ايه؟ لا انا عايزة اسمع العصفور هنا، انا عايزة اسمع توت هنا. طب يا بنتي على التليفون، لا اللي هو على الشاشة شغلوا لي الشاشة. قلت لها ماشي بقى خلاص. عارفين انت اللي هو سلمت بقى بالامر الواقع. عارفين تحسوا العيال دي والله لازم تتحكم فينا، ده الواحد نفسه يوصل للسن اللي يمسكهم يعجنهم فيه ويطلع عليهم اللي هما بيعملوا ده. المهم شغلت الاذكار كده وقلت سيبوا، انا عايزه اقول لكم خلاص بقى ده كان وقت الشروق تقريبا، كانت الساعة 5:30. قلت بقى ارش لي شوية معطر كده على الستارة. وبحب انا الوقت ده قوي، وقت الشروق او وقت الغروب. بصراحة الاتنين بحبهم قوي، بس انا بحب وقت الشروق اكتر. عارفين تحسوا كده اللي هو لا يوم جديد، فرصة جديدة، اللي هو لا في حاجة مختلفة. المهم عارفين بقى اللي هو كل شوية ارش معطر وارجع ارش تاني من اول وجديد. المهم بقى كده دخلت على المطبخ ما كانش عندي مواعين، يعني ما كانش عندي حاجة في الحوض غير طبقين بس. بس الرخامة بقى ما كانتش في انضف حالاتها بصراحة، والبوتاجاز برضو. وشايفين باسكت اصلا كان بيشتكي من كمية الزبالة اللي فيه، فكل ده كنت محتاجة ان انا اخلص منه. فطبعا بما اني كده كده صاحية بدري، رحت واخدة الشنطة ورحت ربطها حطها قدام الباب. وتفضل بقى يا زوجي العزيز وانت ماشي. عارفين ان انتوا برضو اصلا ممكن نتشنكل فيها ويسيبها لو انتوا ما قلتلوش. الرجالة دول والله العظيم فظاع. مش هم فعلا ما بياخدوش بالهم، يعني عارفين دول دي حاجة في طبيعتهم، ما بياخدوش بالهم غير من الحاجة اللي هم عايزين ياخدوا بالهم منها بس. اللي هو انما عادي لو قعدتوا سايبين الزبالة كده اللي هو عادي، يعني ممكن يعدي من فوقيها وما ياخدهاش معاه. المهم كده اللهم لك الحمد، اديت التلميحة السريعة للمطبخ وكل حاجة كانت تمام. وشلت كمان السجادة بتاعت الطرقة دي، والباسكت حطيت شنطة جديدة كده ورشيت عليه شوية معطر. والحمد لله كل حاجة كانت 100 فل و10. عايزة اقول لكم بقى والله العظيم الواحد فعلا طاقته ونشاطه بيتجدد من نظافة البيت. انا كشخص، انا طول ما انا البيت نظيف انا هبصه حالتي زي الفل ونفسيتي زي الفل، حتى لو في ايه. لكن لما البيت بيبدأ يكركب كده ببدأ اتوتر. وعارفين التوتر والعصبية دي بيمسكوني، اللي هو لا انا حاسه ان في حاجه مش مريحه. اللهم لك الحمد، خلصت المطبخ ودخلت على الحمام بقى بالمره، باني كده كده عملت الطرقه. فاديته التلميعه السريعه بتاعته بقى للمرايات والاحواض وعلى التويليت وكده.
الأرضية. فاللهم لك الحمد، كل حاجة كانت 100 فل وعشرة. دخلت بقى علشان أحضر فطار، لأن أنا بصراحة كنت حاسة إن أنا عارفين هقع من الجوع. فعملت شوية بيض بالبسطرمة كده وحطيتهم في الأطباق اللي أنا اشتريتها جديدة يعني. وقطعت طماطم وخيار وعملت بطاطس. ف الحمد لله يعني الاكل، عارفين بقى اكل انتوا بتحبوه. وكمان بقى كان عندي عيش بيتي فسخنته كده. اللهم لك الحمد، الاكل كان زي الفل. وحرفيا بقى عارفين انتوا اللي هو ايه، انا بقى اشتغلت وتعبت في البيت. فخلاص الدنيا بقى زي الفل، خلاص بقى اللي هو افطر بقى واقعد براحتي كده ومزاجي رايق. وكل ده كانت نايمه. فما اقولكوش بقى، عارفين انتوا، انا كنت في قمه سعادتي، اللي هو يا للهول ده الواحد مش عايش. والله بجد يعني ربنا يديهم الصحه والعافيه. بس حرفيا العيال مرهقين ومتعبين بطريقه يعني صعبه، ربنا يعين والله كل ام. يعني انا بشوف كمية المعاناة. بس يعني انا عندي جارتي دايما تفضل تشتكي. هي الله يكون في عونها، يعني ابنها صغير عنده بتاع حوالي 7 شهور. فهي بتشتكي دايما يعني من قلة النوم. هو فعلا ما بينامهاش بقى فترة تسنين وكده. بس انا دايما بقول لها يعني، عارفين اللي هو ايه، اشتكي ان انا صاحية بيه او ان انا سهرانة ده حاجة. ولو لا قدر الله مثلا انا كان ربنا، قدر الله مثلا ربنا ما كانش رزقنا باطفال، كنا هنعمل ايه؟ كنا هنسهر برضو الليل بنعيط وبندعي وبنتمنى ان احنا يبقى عندنا طفل. فاللهم لك الحمد، يعني الواحد لازم اي نعم بنتعب. وقلة النوم دي مميتة. بس الواحد برضو طبعا لازم يفتكر النعمة ولازم يشكر ربنا. الحمد لله على نعمة الأولاد، والحمد لله يا رب على نعمة الذرية، وربنا يا رب يرزق كل مشتاق. المهم كده بقى دخلت على غرفة الأطفال. بصوا هي مبهدلة. هي مبهدلة. بس الملاية بتاعت السرير أنا مش هغيرها، لأن هي بصراحة نظيفة، مفيش حد نام عليها وكده. شلت كده السجاد. وبدأت كده اديت لها بقى مسحة خفيفة، ورتبت بس الملاية بتاعت السرير ورشة المعطر وكده. 100 فل وعشرة كفاية عليا بقى كده. عارفين انتوا اللي هو خلاص انا استويت. كانت الساعة حوالي 7. فكنت محتاجة ان انا انام. انا عايزة اقول لكم بقى كنت ناسية الفوطة معلقاها على على التلاجة علشان خاطر امسحها. فافتكرت دلوقتي انا مشفتهاش غير وانا بصور. بس شلتها كده واديت التلاجة مسحة من بره ورشيت معطري، واللهم لك الحمد. عايزة اقول لكم بقى عملت كوباية شاي وقعدت كده علشان خاطر استجم. وزي يعني بصوا يعني هي نايمة عادي. اول انا ما خلاص بقى اخدت شاور ودخلت انام جنبها، راحت صحي على طول. فسلمت امري لله كده بقى، وقلت اقوم هعمل الغدا على طول واحضره علشان يبقى الاكل جاهز وموجود. فكنت النهارده بقى هعمل شوية سجق كده ورز ابيض. انا كان عندي بواقي اكل من امبارح، بس كنت حابة بقى ان انا يعني ايه، اعمل اكل بقى لي حبة كتيرة مكسلة. وبعمل الاكل، عارفين الاكل لما بتعملوه من غير نفس حرفيا ما بيطلعش حلو خالص. فعملت شوية سجق كده، وهنا كمان كان الرز. واللهم لك الحمد. كان عندي بقى بواقي الاكل اللي احنا كنا طالبينه من اليوم اللي قبله. كان في رغيف حواوشي كده معاه السلطة والطحينة بتاعته. حطيت شوية مخلل، اللهم بارك. عايزة اقول لكم السجق كانت ريحته خطيرة وطعمه اللهم بارك. اتغدينا بقى وظبطنا الدنيا، وخدت الوقت بتاعي عملت لي شوية قهوة كده بالبندق. وقعدت علشان استجم بقى واخد الوقت بتاعي. هو ده حرفيا الوقت اللي هو، عارفين كل اللي انا بعمله في اليوم ده مش ليا الا الوقت ده بتاع كوباية القهوة بقى او كوباية النسكافيه. وبكده يكون روتين النهاردة انتهى. يا رب يكون كده الفيديو خفيف ولطيف على قلوبكم. اشوفكم ان شاء الله بإذن الله في فيديو جديد وروتين جديد. دمتم في رعاية الله. مع السلامة يا حلوين.